Slick throw the pass on the floor. Tell a bitch steady, go ahead and break it down low. Thoughts fast moving like they on speed dial. And I tell you that I wanna. Donc انت غتجي le premier palier مازال ما وصلوا ليه، donc انت غدير take profit 1. فين غتدخلو؟ هنا، coller، و stop loss الاحمر غدير copier، تجي هنايا ودير coller، d'accord. دابا شحال غنلعب في le lot ديالي؟ Combien je vais jouer في هاد le trade؟ C'est ça la question. Donc عندك هاد ال calculatrice، تبرك عليها. حنا في la devise AUD USD، غنديرو réinitialiser، نديرو AUD فين هي AUD USD؟ هاي. Donc ال solde غنديرو 3000 dollars هو اللي عندي انايا. درت مثلا في ال solde calculer، donc نلعب 0.12 في le lot. Donc غادي نرجع هنايا وغندير هنايا 0.12. Voilà, c'est conseillé par rapport à mon capital pour une bonne gestion de risque, un truc garanti. من بعد l'action, c'est une vente ولا un achat؟ Acheter. Acheter قال لك. Donc انت شنو غدير؟ Tu vas juste faire ça. Buy. Et l'ordre est placé. Et voilà. On n'a pas besoin d'être un génie pour gagner au trading. Et c'est ce qui va se passer à un moment donné. غيتسد، وملي غيتسد دابا هو طالع négatif، mais غيبقى تت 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 تت. غنرجعو ليه. C'est un trade à 1% de risque. La plage de temps ديال le trade, c'est un jour. Donc هذا غدا في الصباح نهضروا معاه. شوفوا. فين وصل؟ Voilà, donc هذا يوصل. Il y a des plages horaires اللي مثلا، حيت كاين حتى ال trading اللي حلال وحرام، حيت كتولي في l'aspect spéculatif اكثر من un moment donné، كتولي في شهر، شهرين ولا 3 ايام ولا عام la période، هذا كيتسمى aspect spéculatif. Donc انت تشوف plage de temps 2 heures. Donc كاينين des transactions تقدر دير في ساعتين، في ساعه، في نهار، في يومين، سيمانه maximum. Donc il y a la possibilité pour tout. Donc toutes les devises, 47, 29, donc هاد le palier هو déjà وصلوا ليه. Effectivement ربح، deuxième ربح، troisième ربح، باقي un quatrième palier, un cinquième palier. Ainsi de suite, كتختار les idées de trading qui t'intéressent. Et ensuite on a d'autres outils parce qu'on a une communauté كنكريوها بيناتنا. Donc فلوس au bout du clic كاينين، c'est garanti. غتقول لي علاش، comment ça se fait عندي les prix les plus bas, etc. حنا شي نوصلوا ليه. L'intelligence artificielle, justement, c'est parce que là, pour traiter ce genre d'informations et aussi aller chercher dans des serveurs là où Booking, Expedia ne vont pas. Il y a beaucoup de gens dans le monde qui vendent des émotions, des packs, des voyages, mais qui ne sont pas connus en fait. Mais un d'autres principe. Donc, une entreprise, le circuit final ديالها شنو باغا؟ باغا des clients. Okay؟ Dans un circuit traditionnel, 65% des الشركات شنو كيديروا؟ كيديروا ce qu'on appelle des ventes directes, c'est-à-dire du marketing، إشهار، il faut de la pub pour vendre ce produit à l'échelle mondiale. Donc, soit كيخسروا فلوس في التلفازة، soit كيخسروا فلوس في الراديو، soit في الميل. باش تدوز هنايا. Les sponsors, les sponsors في les réseaux sociaux, soit في quoi d'autre؟ شنو اخر كاين؟ Les flyers, les impressions, les flyers, etc., etc. D'accord. Donc التلفازة نتايا اخر مرة خشيتي شي حاجة، شي produit في la télé؟ او message يعني. وقع limite كنت كتفرج شي فيلم ولا satisfait منه، donc naturellement غيهضر عليه. Donc اش كيقولوا هما؟ Le bouche à oreille. Le bouche à oreille، راه كلشي كيدير هكا. راه نعاود لك اول قصه اللي دارت 600 مليونير في l'industrie هي Tupperware. Tupperware des soupières، راه عندهم غلاقات ديال هذا. هذوك في la Seconde Guerre mondiale، فاش كانوا الرجاله كيخرجوا sur le front في الفوضى، العيالات كيبقاو اللور، ما كانش الثلاجه، كيبريباريو لهم الماكله وكيديروا لهم في ال soupe les Tupperware. شنو ولاو العيالات بيناتهم؟ كيخرجوا دار عند دار، كيبيعوا بيناتهم، ها كاين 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 كاين، باش كيوجدوا الرجاله ديالهم. هكا بدات l'histoire، ça fait des millionnaires Tupperware. دابا حاليا في المغرب شنو عندنا؟ عندنا Oriflame، الا déjà سمعتي بها، les produits. عندنا Forever. Voilà. و bien sûr سمعنا des arnaques بحال Earn to Learn و بي باك وداك الشيء ديال pyramidal Ponzi، بنادم كيقول لك عطيني مليون رباك. كاين دابا شي plante جديده، يلاه démarra واحد. الوفيرا. لا، ماشي الوفيرا، غير الوفيرا. Faites attention. كامل. Donc هاد الناس هادو بعدا فين عمرهم بانوا شي magazine؟ Ni في Silicon Review، ni في Forbes. Donc هادو بعدا لا علاقه لهم، واخا كيديروا التسويق العلاقاتي. التسويق العلاقاتي واش عرفتي شنو هو plus ou moins؟ Alors ال marketing relationnel شنو هو؟ حنا كنديرو des années بلا ما نحسو، ça depuis longtemps. مثلا مشيت شي restaurant كلا فيها ادريس، يقول لك زوينه، غيمشي عندك يقول لك واه، واحد كتقول ليه مشي ادريس زوينه مشينا، يقول لك سير سير كل في هاد اللعيبه واعره. هو قال لك. سير كل في هذيك البلاصه الواعره. Très bien. Donc انت مشيتي تاكل مع عائلتك وعائلتك عجبوها، وشي وحدين افراد العائله ديالك مشاو عاوتاني قالوا بزاف الناس. صافي داكشي كيجي. شوف شحال من واحد مشى عمر la caisse ديال داك المحل، وشكون هو الاول اللي دوا عليه؟ دريس. ودريس شحال شد في هاد الخدمه كامله؟ Donc الخدمه ديال هاد الناس اللي فيها la même chose، ولكن on touche un l'argent. كنبيعو شخور خاوي، كنبيعو des services. كيفاش غنتخلصو؟ كاينين عده طرق. Donc déjà les services كيربحوك الفلوس، كيقتصدوا لك الفلوس. واجي تشوف الا بغيتي تهضر عليهم باش بارطاجيو مع الناس ديالك، اشنو غيوقع؟ Donc غير Booking و Expedia، نعطيك غير مثال، عاد نرجعو لهاد Oriflame Forever. Booking و Expedia كيدفعوا 500 millions de dollars في العام في la communication، 50 مليار ديال الدرهم في العام. Donc 500 مليار. 500 millions، 500 مليار. Donc هادو عندهم en plus des frais de manutention. هادو كاع services Booking، Expedia، هادو عندهم frais de manutention، gestion de stock، logistique، بزاف ديال les charges en plus. Donc هادو عندهم des services، ما عندهم والو من هادشي، recherche développement، des services qui parlent d'eux-mêmes. ما زيد. داروا داكشي à leur sauce. Donc, systématique, tu vas en parler sauf si tu es égoïste. Donc, lorsque tu vas en parler, je pas. Tu vas être payé. Tu es distributeur. C'est ce qu'on appelle tu es un distributeur parce que tu en parles. لا ما تشعر قلتيها، c'est بحال la recommandation. Donc 95، كاين جوج ديال الناس في العالم، كاين 95% ديال الناس وكاين 5% ديال الناس. 95% هو بزاف الناس، غير هنايا وغير هاد الناس اللي فهموا هادشي كامل، ويمكن ان شاء الله هادشي هو الفكره اللي غنفسر لك. 95% des gens اللي en fait كيتسحبوا من الفلوس، c'est être riche، c'est avoir un gros salaire. Mais en fait واش كتعرف هاد la règle ديال 40 40 40؟ غتخدم 40 ساعه في السيمانه 40 عام ديال حياتك باش يمكن تشد 40 عام ديال ال salaire ديالك ك retraite اللي يمكن raisonnable يمكن، d'accord؟ هادو ال schéma هذا بزاف الناس ما كياديروش ليه، قلال je veux dire هاد الناس هما 5، هاد 5%. شنو الفرق بين شي واحد شاري دار وواحد كيكري دار؟ هذاك كيكري دار كيبقى يخدم 40 40 40، وكل ما خدم كل ما يخلص الضرائب، وكل ما engrenage négatif néfaste. Alors que هذاك مول الدار عنده ملك، شرا كريدي ولا ديالو، راه عنده ملك وراه كاريه. Donc هذاك ال salaire ديالو في الشهر الا قسمتو ليه على السوايع، على دقائق، على ثواني، راه مول الدار فاش كان كيدوش، فاش كان حاجه في الطواليت، فاش كان كيتعشى، فاش كان مسافر، فاش كان، راه الفلوس كيدخلوا، كاين الفلوس داخله. اتفق معايا؟ Donc كاين ال raisonnement ديال كتخدم نهار وغدا الا مشيتيش ولا كنتي مريض ولا راك ما غتخلصش، وكاين ديال راك انت يمكن جالس، حنا جالس معاك دابا، راه الفلوس كيدخلوا لينا في ال back office ديالي هو. Donc هذا هو الفرق، كاين الفرق ما بين l'argent traditionnel و l'argent résiduel. يعني الا درتي تاخذ، ما درتيش. Donc غدير une action بحال اللي قلت لك la recommandation، غادا تبقى غادي. ولكن علاش درتي la recommandation على des services اللي انت براسك فرحان بهم؟ Donc tu es distributeur. Donc قبل ما نشرح لك شحال غتخلص et cetera الا درتي la distribution ديال des services، نشرح لك بعدا، حنا on est bien sûr dans l'entrepreneuriat، on est dans في المقاوله، donc هي l'investissement. حنا ما كنهضروش على 2 millions درهم، 4 millions درهم، 20,000، 40,000 درهم، حنا كنهضروا على investissement moins 1000 dollars، d'accord، avec un abonnement mensuel. Pourquoi un abonnement؟ حيت بحال Netflix، حنا دابا عايشين في واحد الجيل Netflix، كاين افلام partout، في يوتيوب والديفيديات، في streaming، et cetera et cetera. ولكن علاش Netflix نخلصوا داك 100 ولا 150 درهم في الشهر؟ باش يبقاو les services ديال الخدامين، باش Netflix ديما كتجدد ديما. كون كنا ما كانش هاد l'abonnement، شنو كيوقع؟ Netflix غتحبس. Donc انا تخيلني بحال كنهضر لك على Netflix فاش يلاه بدات كتبان، وجيت كنهضر لك على هاد l'opportunité بين قوسين. هذا هو المضمون. Donc غير ماشي في افلام ولكن des services، فاش في trading، في ال tourisme، في télécommunication، في la mobilité. Donc نشرح لك شنو هما les différents packs اللي كاينين، ومن بعد نشرح لك كيفاش كتخلص باش تفهم انت شنو كتربح والشركه شحال كتربح. Donc جاب نسيبو، جاب مرتو وجاب نسيبو. Donc مرتو شنو دارت؟ خرجت هنا وبدات كتجيب حتى هي جوج ديالها، ها اليمين، ها اليسار ديالها، ها اليمين ديالها. Donc اليمين ديال اليسار ديالها شكون كيخدم عليها؟ كيخدم على زكريا. وانا زكريا اليمين ديالو شكون كيخدم عليه؟ انايا. هو كيخدم على اليسار ديالو، ها اليمين ديالو، ها اليسار ديالو. هي pareil، ها اليسار، ها اليمين ديالها، ها اليسار ديالو. Donc حتى هي ما كتعرفش غير هذا، تعرف هذا وهذا وهذا وهذا، ما كيعرفش هذا، كيعرف هذا وهذا وهذا، ما كيعرفش، كيعرف هذا وهذا وهذا، ما كيعرف. غادي داكشي وكيتزاد. À l'infini. Et dans un système pyramidal de Ponzi, اللي الحبس في المغرب ولا القانون الاعتقال de Ponzi اللي كنسميوها pyramide de Madoff, 150 ans de prison, c'est quoi? C'est d'abord l'absence de produits ou de services. Il n'y a rien. هذه الأولى. Deuxièmement, c'est une vente, c'est-à-dire basée uniquement sur le recrutement. C'est-à-dire, c'est quoi? أرا مليون نعطيك جوج. اش كيدير؟ كياخذ مليون ديالك كيحطها في البنكه كيقول لك سير جيب خمسه د الناس هذوك فلوس خمسه كيعطيك واحد 1000 درهم ديال هذا الشهر كيقول لك سير تجلس. كيمشي عاوتاني يدور عند هذاك يقول له سير جيب خمسه. Donc à la fin, celui qui est en haut, un système pyramidal, c'est quoi? C'est هذا واخا يجيب واحد اخر يجيبو يحطو تحت هذا وهذا واخا يجيب واحد اخر يجيبو يحطو تحت هذا. ماشي بحال كيخرج. Et même s'il y a un leader, ça te bénéficie à toi aussi. Donc si هذا بقيتي à un moment donné خاص فلوس هذا هادو اللي gagnant في الاخر. Voilà, donc la pyramide كتهرس. هادشي اللي وقع هنا les arnaques, les gens, ils sont sceptiques, ils ont le sentiment de la peur quand tu leur annonces la couleur du sujet من الاول. فهمتي شكون كدار فيك خير؟ La façon باش عرض عليك. Donc un système pyramidal, ça n'a rien à voir. Un, هادي la deuxième, celui qui est en haut, انت فهمتيها, sera toujours plus riche que celui qui est en bas. Ici, j'ai trois personnes. دابا imagine نتايا tu étais ça, tu étais cette personne. انا بقيت كنخشي الناس. وهادو ما فاقوش بقاو ناعسين عاد غيفيقوا. D'accord. شوف نتايا تبارك الله فين وصلتي بقيتي كديفلوبي انا اليمين ديالي كلها ها هي واليسار ديالي ها هي. شو انت تبارك الله اليمين اليسار ديال قداش واليمين ديال قداش. Toi, tu me dépasses, donc tu peux être plus riche que moi si tu as un meilleur développement. On est bien d'accord? Donc on a bien compris que واحد الجهه, c'est ce qu'on appelle une power leg يبقاو يدخلوا فيها الناس, c'est ta jambe la plus forte, et tu as ce qu'on appelle une jambe la plus faible هي اللي كتبقى développer. شحال كيخرجوا منها حتى هي. Donc السيمانه الاولى شديتي نقولوا 2100 points, 2100 points. La deuxième semaine دخل هذا ودخل هذا donc زادت 1400 3500 وهنايا نقولوا تزادوا جوج ثلاثه par débordement 2100 4200. La prochaine position باش تولي saphir خصك تفوت 4000 نقطه 1500 دولار في الشهر. Donc الى هاد السيمانه هادي وصلت 4200 ولا 3500 ما فتش 4000 points, donc انا مازال consultant 125 دولار. Semaine 3 طلعت هادي فات تفرق هادي تفرقعات هادي وصلت ل 9000 واليمن وصل ليا فات 4000 وصل نقول 5200 فات 4000 وصافي. Donc انا payé saphir. Donc un saphir, c'est combien? C'est 1500 par mois. قسم على 4 375 دولار في الشهر في السيمانه, pardon. Donc semaine 4 الا بقيت saphir ولا وصلت le prochain rang غيعطيوني مثلا نقولوا بقيت saphir اجيو عاوتاني غيعطيوني شحال من un saphir? 1500 دولار par mois moins ce que j'ai touché, 250 et les 375 ها هو mon salaire mensuel. Et فهمتي بان الا بغيتي تولي مثلا un saphir, ça veut dire que تحت منك un consultant, deux consultants. Donc deux consultants تحت منهم ce qu'on appelle deux stars. Star, c'est il faut juste avoir 100 points.